وسيم، رح نروح معاك لنحكي أكثر كيف حملت العلم السوري ولفيته عليك وأنت على المسرح، هذا المشهد الجميل جدا جدا. اللي تابعك أكيد على الفيسبوك شاف هالعرض وشاف قديش جميل علمنا يرفرف بالعالي. طبعا يعني لحظات هي كان عفوي، ما في شيء مخطط ابدا. نعم. وحتى يعني كان الحفل من اعدادي طبعا، ولكن انا ما خططت لشيء ابدا. انا حبيت يكون الختام اغنية صر بصوت الفنانة عبير فضة بحق لك يا سوريا، يلي هي من كلماتها والحانها. نعم. وكنت حريص انه يكونوا متواجدين الاطفال معي على المسرح، فانا لما شفت منظر العلم هيك يعني ما قدرت صراحة، هيك من جواتي يعني بلحظة هيك عفوية اخذت العلم ولفيته على حالي يعني، وكان في تصفيق من الجميع والكل هيك. وحب يعني الوطن لا يعلى عليه، اكيد اغلى شعور بالدنيا. فاكيد نزلت انا ومعي العلم، نزلت من المسرح لتحت لعند الناس وشاركتهم فرحي انا يعني. نعم. يعني دائما الناس يعني لهم فضل كثير كبير علي، محبة الناس يعني دائما، الحمد لله. الحمد لله. وسيم.